وقع اختيار العاصمة الإسماعيلية مكناس لإجراء مباراتي نصف نهائي ونهائي كأس العرش لكرة اليد يومي 22 و 23 ماي تواليا، حيث كان نادي وداد السمارة لكرة اليد على موعد جديد مع كتابة التاريخ وتكريس اسمه على رأس باقي فرق كرة اليد بالمملكة. فرسان السمارة بعد موسم رياضي كانت يدهم فيه هي العليا واجهوا في مباراة نصف النهائي فريق نهضة طنجة وأعينهم على مباراة النهاية وحلم تحقيق الثنائية الرابعة في تاريخ النادي. القاعة المغطاة المسيرة كانت فضاء إجراء مباراتي نصف النهائي والنهائي وشدت إليها أنظار عشاق كرة اليد الوطنية. فمع انطلاق المباراة بدت عناصر فريق وداد سمارة مصرة على التحكم في زمام المباراة عبر فرض النهج التكتيكي للمباراة الذي خطط له المدرب يوسف طاطبي، وذلك بدفاع متماسك ومتراص وبناء هجومي منظم من العمق مع استغلال المرتدات الهجومية، وهو ما حقق لنادي وداد السمارة السبق في صبورة التهديف. الإيقاع العالي الذي فرضه نادي وداد سمارة حاولت عناصر نهضة طنجة مجاراته والمحافظة على فرق أهداف يجعلها تلعب المباراة إلى نهايتها، لكن آمال الطنجيين تكسرت أمام الصخور الدفاعية لنادي وداد السمارة لينتهي الشوط الأول للمباراة بفارق مريح من الأهداف لفائدة أبناء الصحراء. في الشوط الثاني للمباراة رفع نادي نهضة طنجة من إيقاع اللعب وعينه على فارق الأهداف، حيث لجأ المدرب إلى كل قطع الغيار بدكة البدلاء، وهو ما استغله مدرب نادي وداد السمارة في إنهاك الفريق الخصم والحفاظ طيلة الشوط الثاني على فارق 10 أهداف، مع إشراك العناصر الفتية تحسبا لإصابة قد تتعرض لها نجوم وداد السمارة. في الثلث الأخير من مباراة نصف النهائي كان عامل اللياقة البدنية وتوزيع الجهد في صالح فرسان الصحراء الذين استطاعوا بكل أريحية إكرام شباك نهضة طنجة بالمزيد من الأهداف وإنهاء المباراة بواقع 32 هدفا مقابل 17 ليكون وداد السمارة حاضرا في النهائي المرتقب. بالنسبة لمقابلة نصف النهائي كيف تعرف الجميع بوغ يدخل لي كارت ديرنيير ليكيب ما تيكونش ساهل، تيتلعب على بزاف جزئيات. حنا جينا محضرين مالغري كنا حنا بطل، نسينا توسكي بطوله اللي خديناها عن جدارة واستحقاق. الان جاتنا مقابله نهائيه اللي غادي تكون مقابله حاسمه، تنتمناو نكونوا في المستوى باش نفرحوا الاقاليم الجنوبيه ومدينه السماره، لحقاش اون بيان اونطريني ترينا بزاف خدمنا بزاف. نتمناو ربي يجازينا غدا ان شاء الله ونكونوا احنا اللي غانيو باش ناخذوا الدوبلي ديالنا وندخلوا بها الاقاليم الصحراويه. ديجا هذا نصف النهائي اللي وصلنا له هو شرف كبير لينا، بطبيعه الحال لعبنا ضد بطل المغرب اللي هو فريق قوي وحصلنا الشرف اننا نلعبوا ضده. كنهنيو على الفوز ديالو، كنهنيو على الفوز بالبطوله. حنا باقي المستقبل امامنا، عندنا لاعبين شبان غنلعبوا على المواسم القادمه ان شاء الله. هذه عاد تزيد اللاعبين تجربه. انتصارنا اليوم ما جا من فراغ، يعني واخا النتيجه كانت كبيره هذا الشيء ما كينقص من القيمه ديال فريق نهضه طنجه. يعني الحمد لله احنا باش ناكدوا فوزنا اليوم، يعني فوزنا باحقيتنا بلقب البطوله الوطنيه السيمانه الفايته. يعني الحمد لله ان شاء الله غادي ناكدوا ان شاء الله غدا في المباراه النهائيه اللي غتجمع فريقين يعني كبيرين اللي هما نصف النهائي الثاني هو رجاء اكادير ونادي الجيش. تطلعاتنا كبيره الحمد لله هذا الموسم، تحقيق الازدواجيه للمره الرابعه على التوالي، والشيء كامل الحمد لله يعني كنديروه يعني باش نشرفوا اقاليمنا الجنوبيه عامه وخاصه مدينه السماره. اولا وقبل كل شيء نبغي نهني جميع اللاعبين على المقابله اللي خادوها. نصف النهائي الاولى الحمد لله مرت بسلام وتمكنا من الانتصار فيها، وكما لاحظ الجميع جميع المتتبعين بانها كانت مقابله سهله وكانت في المتناول، والدليل على ذلك هو الحصه العارضه. نتمنوا المقابله المقبله اللي غادي تكون حاسمه ان شاء الله من اجل الظفر بلقب ديال كاس العرش اللي غتكون ضد اما نادي الجيش الملكي او رجاء اكادير. نتمنوا نخوضها بواحد العزيمه واراده من اجل عوده اللقب الى مكانه الاصلي. وهذا السنه هذه اللي غادي نضيفوها اللقب ديال البطوله وتكون ثنائيه. ربحنا المقابله بعد مجهود كبير 3 شهور وحنا كنخدموا لونطريمون صباح وعشيه، والحمد لله ربي ما خيبناش. مجهود ديال المدرب والمكتب المسير الحمد لله. كيف ما شفتوا المقابله دازت في اجواء جيده، الفريق الخصم ما كانش فريق سهل الحمد لله، تقاتلنا معاه وربي ربي يسر لنا الامور، وان شاء الله كنتسناو الماتش ديال غدا ان شاء الله تا هو يدوز بحال اليوم وربي يسر لنا وندو الازدواجيه ديال هذا العام ان شاء الله ونفرحوا الساكنين ديال السماره وقلب الجمهور كامل ان شاء الله ربي يسر.
عرس رياضي عاشته القاعة المغطاة المسيرة بمكناس، والمناسبة نهائي كأس العرش لكرة اليد بين نادي وداد السمارة وفريق الجيش الملكي. مباراة قمة أشرف على انطلاقها عامل عمالة مكناس مرفوقا بوفد رسمي إلى جانب رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة اليد وأطر من الجامعة. البداية كانت من أيدي لاعبي نادي وداد السمارة الذين حافظوا على نفس النهج التكتيكي للمباراة السابقة، وذلك بتراصي صفوف الدفاع وبناء الهجمات من الخلف مع الاستغلال الأمثل للكرات الضائعة لفريق الجيش الملكي، فيما اعتمد فريق الجيش الملكي الضغط على حامل الكرة والحراسة اللصيقة لكل لاعبي نادي وداد السمارة، وهو ما جعل مجريات الشوط الأول من المباراة تتسم بالحيطة والحذر من جانب الفريقين وتهديفا بالتناوب مع أفضلية نسبية لفرسان الصحراء. الشوط الثاني من المباراة النهائية ارتفع فيه إيقاع اللعب وضغط فيه كل فريق لتحقيق السبق، حيث تميز بقوة الاحتكاكات بين اللاعبين وتألق حارسي الفريقين في صد معظم الهجمات، وهو ما جعل وتيرة التهديف تتباطأ. الأخطاء الدفاعية لعناصر نادي وداد السمارة أهدت ضربات جزاء لفريق الجيش الملكي الذي استغلها للتقدم في سبورة الأهداف وحاول الابتعاد بنتيجة المباراة، غير أن الماكينة الهجومية لنادي وداد السمارة واصلت الضغط باستماتة للعودة في المباراة، وهو ما تأتى لهم بفعل حنكة ودهاء المدرب، حيث انتزعوا التعادل في الثواني الأخيرة من عمر المباراة فارضين على فريق الجيش الملكي شوطين إضافيين. الشوطان الإضافيان لعب فيهما عامل التجربة والثقة بالنفس إلى جانب نادي وداد السمارة الذي استطاع تصحيح مسار المباراة لينقش اسمه بطلا بثنائية البطولة والكأس. بعد نهاية الشوطين الإضافيين لفائدة فرسان الصحراء بنتيجة 28 مقابل 26، كان موعد التتويج الذي أشرف عليه عامل عمالة مكناس رفقة الوفد الرسمي ورئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة اليد ليرفع عميد نادي وداد السمارة لكرة اليد كأس العرش الغالية وسط فرحة غامرة لباقي عناصر نادي وداد السمارة. المقابله كانت مستوى عالي، قدمنا ان بون بلاطو بالنسبه لكره اليد المغربيه. جو سوي سيغ كم متشبعين كره اليد غيكونوا فرحانين بهذا البلاطو اللي قدمنا. بالنسبه للمقابله كانت مقابله صعيبه، اونشينينا بزاف ديال لي ماتش لا كوب دافريك في لا كوب دافريك اللي طراش في وجده اون با رونفورسي بلعبه من على برا الفريق، لعبوا لي كل لعابه ديالي. كان صعيب شويه في ليطا فيزيك، كانت ليفيكاسيتي ما كانتش مزيانه عندنا، ولكن اللي كان زوين هو لا فورس دو كاركتير. الدراري ايزون با لاشي من شهر جونفي وحنا خدامين الحمد لله، ربي ما خيبناش. في الموني تايم هادشي وجدناه قبل الموني تايم، نقدروا نكونوا خاسرين 4 بوان 5 بوان، مي ان جوار دو هو نيفو خصو ما يهبطش راسو، سيرتو يبقى كونسونطري، وهادشي اللي وقع. فريق الجيش الملكي ضيع الفوز والحمد لله رجعنا في النتيجه وربي ما حشمناش. مشينا لي برولونغاسيون اون ايتي كونسونطري، اون ا في بون ديفونس، كونسونطرينا على لي فاز دو جو. كانوا جزئيات بسيطه اللي داركوا الموقف هنا تيبان بان وداد السماره واقف على الصح. اول شيء بعدا تنهنيو وداد السماره على الفوز ديال الكاس العرش، الحمد لله على النتيجه. كنا قراب في اننا نفوزوا اليوم، ولكن كما قلت انت تلعبت على جزئيات، تلعبت في الاخر ديال المباراه. عامل يمكن نفسي اللي شويه ربكنا، عدم الخبره. وداد السماره اكثر منا خبره، عارف كيفاش يتصرف في اخر دقائق المباراه وكسب المباراه. الحمد لله اليوم ما خيبناش، يعني من بعد مباراه شكوكيه الحمد لله كنا في المستوى، واخا اليوم ما كناش في الفورمه ديالنا، ولكن الحمد لله يعني ما ارتكبناش اخطاء اللي هي كبيره. ان شاء الله يعني الضغط ديال الكبير ديال هذه المباراه، يعني الازدواج ديال الموسم الرابع التوالي، نتمناو يعني نكونوا شرفنا الاقاليم الجنوبيه احسن تشريف وخاصه مدينه السماره. الحمد لله اللي تبعت المقابله كانت الند للند، وتقريبا ما تحسمات حتى للشوط الاضافي الثاني. فريق الجيش الملكي كان في المستوى العالي، وكان هني على هذه التنافسيه. والحمد لله فريق الان السماره فريق ولا فريق كبير، وبفضل هذا الفريق السماره كبرات ولات معروفه على الصعيد الوطني وعلى الافريقي ولا حتى العربي باسم فريق بامكانيات جد متواضعه. رفعنا التحدي منذ البدايه بامكانيات اللي الحقيقه يحز النفس باش نقولها، ولكن التحدي كان تحدي الحمد لله، وكان كل شيء بالنجاح. 5 ألقاب ديال الفريق في هذه السنه هذه، الفئات العمريه كلها فازت البطولات، الفريق الاول فاز البطوله، فاز الان بالكاس. الحمد لله كل محطات كان الفريق كبير وكبير جدا، وكبير جدا عن جداره واستحقاق.
بفضل اللاعبين وفضل المدرب وفضل ايضا التماسك ديال المكتب المسير. Alors c'était un grand match. Les Phares nous ont compliqué pendant la première jusqu'à la dernière minute. Voilà, on a même joué les prolongations. Donc voilà, l'objectif a été fait. On est double champion, c'était l'objectif de cette année. Donc je remercie tous mes frères joueurs et le staff technique et techno. المقابلة دازت في أجواء مزيانة، حاولنا تحقيق هذا اللقب اللي وصلنا ليه بشق الأنفس، ما حالفناش الحظ. هذه هي الرياضة، راه دائما منتصر ودائما منهزم، وإن شاء الله غنعاودوا نشتغلوا. هذه هي الجيش الملكي، راه غتبقى ديما تلعب على الألقاب إن شاء الله. اولا نشكر المكتب المسير على القيمات اللي كيقوم بها. الحمد لله من بدايه العام حنا بكثره لونطريمون خاصنا ضروري نحققوا الازدواجيه ديالنا البطوله وما يمكنش نخلوا الكاس العرش. الحمد لله اليوم واخا بالاشواط الاضافيه ولكن الحمد لله داز من احسن الماتشات في المغرب. اجواء جد شيقه، وكان حتى واحد ما كنعرف شكون الفائز من البدايه، والدراري كنشكرهم بزاف على هاد الحسن التعامل مع المباراه من البدايه للاخير. ولكن الحمد لله ديال الرياضه ولا بد من فائز، وكنشكر بزاف الاطور واللاعبين واحد والحمد لله انهم مبروك السماره. اجتمعت الإرادة والإدارة إذن في لاعبي وأطر نادي وداد السمارة لكرة اليد ليكتبوا لمدينة السمارة تاريخا ذهبيا في هذه الرياضة وطنيا ودوليا. التتويج وطنيا رفع سقف الطموح لفرسان الصحراء للعب أدوار طلائعية على المستوى القاري والعالمي.